السلام عليكم كديري الخوت الخواتات، لاباس عليكم؟ بخير هانين. كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير، صحة جيدة ان شاء الله. نبداو صلاة على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. شبعت الشتاء، ايوا الحمد لله، الله يصوب الجميع يا ربي امين. والحمد لله والشكر لله، لك الحمد والشكر. المهم هاد البوماده هادي صراحة زوينة بزاف، زوينة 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 بزاف، وبغيت نشاركها معكم. المهم انا حيت قلت لكم اي حاجة كنديرها ولا كنصايبها ولا تكون المهم شي حاجة عندي ويعني كنعرفها، يعني نقولها لكم نشاركها معكم. المهم هاد البوماده هادي ماشي ديال هنا، هادي البوماده ديال الطاليان، ولكن راه صراحة زوينة للبروده، الروماتيزم اللي كيحرقو كتافو، اللي كضرو رجلو، بحال دابا كضرك رجلك، كضرك ليديك، كتحسي بكتافك كيحرقوك ولا كيضروك، ولا هزيتي شي حاجة، بحال دابا هزيتي شي حاجة ثقيلة وضرك كتفك حسيتي بيه، ولا المهم رجليك ولا دراعك ولا ظهرك ولا، صراحة زوينة بزاف البنات، هادي زوينة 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 زوينة. المهم هاد البوماده هادي كانت امي واحد الخطرة ضرت رجليها، المهم ضرت رجليها الركبة ديالها، وصراحة وقالت لها واحد المراة، قالت لها علاش، قالت لها واحد البوماده، قالت لها نعطيها، قالت لها زوينة بزاف، وقالت لها وجربيها، قالت لها ولكن ماشي ديال هنا، قالت لها ديال برا، وصراحة زوينة. ودارتها امي قالت تقريبا شي 3 الخطرات ولا 4، وكانت امي مسكينه ملي تبغي تنوض كضرها الركبة ديالها، ومني صافي قالتها لاختي وجابتها ليها، وتحمد الله وتشكرو، بحال يقول ليها كانت كتكذب. ايوا قلت لكم البنات كتليق الم مفاصل، وكتليق هذيك سميتها، وهذيك سميتها الاخرى قطع اللحم، المهم كيقولوا مقطع اللحم، انا ما نعرفش كيقولوا الناس قطع اللحم، ولا بغيتي ديريها هي زوينة، عرفتي زوينة بزاف، فيها واحد الريحة بحال ريحه فليو، كديريها ديك الريحة ديالها عرفتي كي دايرة زوينة. ومني كتبداي دهني كديري ماساج، ولكن ديري ماساج ديري غير بشوية، ما توركيش، غير بشوية، ولكن عرفتي ملي كديريها لحمك عرفتي راه كتشعل فيك العافية، العافية الكحله المهم كاينه عافية وحده حمراء. المهم وقلت لكم عرفتي كتحركك تحركك تحركك، ولكن راه زوينة بزاف، وكنتمنى البنات يجربوها، واللي عاود شي وحده اللي عندها عائلتها في برا المهم تجيبها ليها، صراحة زوينة بزاف، وما يعني زوينة صراحة، يعني اي بلاصة ضارة كديريها لها، المهم يكون شي واحد غير ما المهم يكون فيه تكون فيه شي، المهم ظهرك ديريها، كتافك، رجليك، الركبة ديالك، المهم كتحسي بالالام كديريها، وصراحة زوينة بزاف البنات. وهادشي اللي كاين البنات، وكنتمنى منكم تشاركوا هذا الفيديو الاصدقاء ديالكم الاحباب ديالكم، ومازال غادا نوريكم بحال هادشي ديال الدوايات وداكشي، غادا نولي نشاركو معاكم، يعني ديال البرد ديال الظهر وداكشي ان شاء الله باذن الله. وما تنساوش البنات ديروا like واشتراك، وكنشكر الناس اللي كيدعموني، الله يرحم لكم والديكم. السلام عليكم.